السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متتبعي الأوفياء في فيديو جديد. اليوم إن شاء الله بغيت نتشارك معكم ونتقاسم معكم الوصفة الرائعة المعتمدة عندي في المملحات، وكذلك حتى في الأشياء اللي كتكون حلوة، اللي هي بديل ورقة البسطيلة. كتجي رائعة مقرمشة، كتغنيك عن شراء ورقة البسطيلة من الخارج، لأنها شي حاجة اللي هي رائعة. فسمعوا لي البنات، اكيد سمعوا لي مزيان وسمعوا لي هاد التقرميشه اللي كتعطينا. التقرميشه اللي رائعة كما كتشوفوا من الداخل، ما كتجيش كاع باينة. نتمنى ان شاء الله انها تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها. علاش لا؟ عجبكم الفيديو ما تنساوش تخليو لي like، واللي مازال مشترك.